ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف كل ساعة لحظات ونرجع بالوقت لكننا محتوم. ما اريد المفارق ويا الاصحاب، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف كل ساعة لحظات ونرجع بالوقت لكننا محتوم. ما اريد المفارق ويا الاخوان، وظن عدل تنازل يبتدي اليوم. لو ان نقدر نوقف الساعة لحظات ونرجع بالوقت لكننا محتوم. حصريا لدى تسجيلات السندس. لكن مكتوبني بعد باخر العام، وهم قدر علينا وصار معلوم. ألف وصفة شميلنا يصير طشار، تظل بس الصور مجموعة بالبوم، تظل بس الصور مجموعة بالبوم. لكن مكتوبني بعد باخر العام، وهم قدر علينا وصار معلوم. ألف وصفة شميلنا يصير طشار، تظل بس الصور مجموعة بالبوم، تظل بس الصور مجموعة بالبوم. صدق ذكرى الصداقة يظل على الباب، وشكل يوصف صديق بقلبي مرسوم. تدور على الشكل كومة معاناة، حزن ما اريد اطلعه بصدري مكتوم، حزن ما اريد اطلعه بصدري مكتوم. صدق ذكرى الصداقة يظل على الباب، شكل يوصف صديق بقلبي مرسوم. تدور على شكل كومة معاناة، حزن ما اريد اطلعه بصدري مكتوم، حزن ما اريد اطلعه بصدري مكتوم. حصريا لدى تسجيلات السندس. حالي شرد وصف خلاف عيناه، مثل طفل 40 بعمره مفطوم. مو ساعة دميع وتبطل العين، عين عليك تدمع حتى بالنوم، عين عليك تدمع حتى بالنوم. على حال اللي وصفته أدق يابا، وظل اعتب علي من وشمور اللوم. على دهر الجماعنا غربة وبعاد، شبه ريش المنثر صار ملموم، شبه ريش المنثر صار ملموم. على حال اللي وصفته أدق يابا، وظل اعتب علي من واشمر اللوم. على دهر الجمعنا غربة وبعاد، شبه ريش المنثر صار ملموم، شبه ريش المنثر.